السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله والله أنا معلش يعني سؤالي غريب شوية، واعذروني لأن أعصابي بتبوظ. على أنا كنت مهلك. متزوج زوجة عاشت معايا 48 سنة وشهرين تقريبا. تمام. مثال الأخلاق لم يحدث بيننا وبين بعض أي شيء إطلاقا من اللي بنسمعه في التلفزيون. تمام. بعد وفاتها بقى لها 11 شهر ونص تقريبا أبكي يوميا، أبكي في صلاتي، في دعائي لها في ال 34 سجدة أدعو لها كثيرا ومع بكاء، وأبكي في قراءة القرآن، وأبكي في دعوتي بعد قراءة القرآن. سؤالي، هل بكائي هذا يؤثر عليها؟ هذه نمرة واحد. نمرة اتنين، هل بكائي أثناء الصلاة يؤثر على صحة الصلاة؟ نمرة ثلاثة، بكائي أيضا في أثناء قراءة القرآن يؤثر على ثوابي في قراءة القرآن